السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة فن الحلويات مع سناء. اليوم إن شاء الله سنتعلم ودائما في وصفات رمضان شوربة البطاطس والكرات أو البطاطا مع البورو. غادي نحتاجو معلقة صغيرة ديال الزبدة مع معلقة ديال الزيت. غنشحرو ال poireau ديالنا، من بعد غادي نزيدو بطاطا، نديرو مليحة بزار، نزيدو البطاطا، من بعد نمرقوها، نديرو الماء تقريبا تكون شي 500 مليلتر ديال الماء تقريبا، المهم على حسب شنو عندكم راه تيبان، يعني شوية نغطيو غير بطاطا. من بعد نخليوها حتى طيب، من بعد تنطحنوها وتنزيدو معلقه كبيرة ديال القشده الطريه، نطحنوها مزيان صافي. ومن بعد نقدموها بالصحة والراحة. تنقدموها بوحدها اولا تنديروا معها القطع الصغار ديال الخبز محمر والفرماج محكوك، وتنقدموها بالصحة والراحة. يعني سهلة بزاف وبسيطة بزاف. شكرا لكم على المتابعة، والى لقاء جديد باذن الله.